أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. سواء عليهم أأنذرتهم سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة وعلى وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر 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 وما هم بمؤمنين. وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. وما هم بمؤمنين. وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. وما وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. पढ़िए. في قلوبهم
مرض فزادهم الله مرضا في قلوبهم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا فزادهم الله مرضا فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون ولهم عذاب ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. अब दोबारा शुरू से पढ़िए إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم وعلى أبصارهم غشاوة ولا وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. غشاوة غشاوة ولهم عذاب عظيم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخدعون وما يخدعون وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. قلنا करे قلنا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. فزادهم الله مرضا فزادهم الله مرضا
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.